بذور الكتان. بذور الكتان غنية بالأوميغا 6 والأوميغا 9 والأوميغا 3. لقد أصبح لدينا جل بذور الكتان متماسك وجاهز لاستعمال الخلطة. المكون الثاني هو قطعة موز صغيرة تكون قربت على التعفن، ناضجة جدا. هذا هو البوتوكس الطبيعي الذي يزيل التجاعيد من منطقة حول العين. نضيف له ملعقتين صغيرتين من مسحوق بذور الكتان المطبوخ. ملعقتين من الزبادي. نضعها في برطمان كل يوم مساء يدهن على منطقة حول العين بطريقة المساج والطبطب. يوضع بطبقة سميكة نوعا ما ويترك لمدة ربع ساعة يوميا. استعملوا هذا الماسك على منطقة حول العين، يصلح لمنطقة وجه كامل والرقبة. يزيل كل التجاعيد، يخفي الخطوط التعبيرية، يشد المنطقة، يجعل منظر العين مظهرها شبابي. يحفظ في الثلاجة لمدة 5 أيام. هيا بنا لأريكم طريقة استعمال الوصفة الثانية. الخيار. نبشر القليل من الخيار قطعة هكذا ونستخلص العصير منها.
ثم نصفيه. نضيف له الشاي الأخضر. الشاي الأخضر مطحون. يترك المنقوع يتخمر قليلا لمدة 10 دقائق أو ربع ساعة، ثم نغمس فيه قطع قطن التي نزيل بها المكياج أو قطعة شاش، نقطعها بمقص نغمسها في المحلول توضع على منطقة تحت العين. يمكنكم وضع الشريحة كاملة، تغمس في المحلول وتوضع على دائرة العينين هكذا، وتترك لمدة ربع ساعة، وتزال بعد ذلك بلطف بقطنة مبللة بالماء البارد. ثم رطبوا منطقة حول العين بزيت اللوز. كل يوم مساء طبقوا هذا الوصفة، ستزيل الهالات السوداء. الدوائر الغامقة حول العين ستختفي، تزيل التجاعيد، وتزيل أيضا علامات التقدم في السن على منطقة حول العين. يمكنكم الاحتفاظ بالخلطة في الثلاجة ليومين، وبعدها اصنعوا كميات جديدة. استعملوا وصفات العناية بمنطقة حول العين من أجل التخلص من التجاعيد، الخطوط التعبيرية، الهالات السوداء والدوائر الغامقة حول العين. لكن تجنبوا السهر الكثير، اشربوا لترين من الماء يوميا، تناولوا الغذاء الصحي، ابتعدوا عن الإجهاد لمنطقة حول العين، رطبوا المنطقة كل يوم مساء.